ماما بتعرفي انك وزعتي الشوكولا بدون ما تعطيني حصتي؟ ايه شو عم تحكي؟ وليه ما قلتي؟ استحيت، مد ايدي بقول لك عطيني. بد ايدي التنتين كمان. استحيت، قال الشوكولا بده خجل. ما بس هيك، كلهم اخذوا دور على ال iPad الا انا. وليش ما حكيتي؟ استحيت. في فرق بين قلة الأدب وإنك تطلبي حقك، ما ضاع حق وراءه مطالب. هي متوقعة حدا يقلها سمو الأميرة صوفيا، هي حقك هون، تعي خدي. معكن حق، بس بستحي. إذا تعودتي اليوم تسكتي عن حصتك ودورك، بكرة بتسكتي عن أشياء أكبر. ماما انت كمان ما بقى تنسي، سلطة عليا انت، ما بيصير. مبلا بصير، بغلط أنا. انت ذكريني بدل ما تعملي فيلم دراما وانت المظلومة فيه. ما تتأثري بفيلم سالي والآنسة منشن. شو قصدك، هي سالي وأنا منشن؟ بنتفك ليمار؟ لا ما هيك، تشبيه غير موفق. بقلك شغلة كمان، أوقات الحقوق تنتزع بالقوة، إذا ما أخذتيها بالحسنى فقويلي قلبك. يعني إذا ما أعطيتيني شوكولا باخد لوحدي؟ لا حبيبتي، بالحياة مش عندي بالبيت. ماما بدي شوكولا وساعتين على ال iPad، وأنا بنقي الغدا اليوم وبدي أسهر. قلنا طالبة بحقوقك، مش تعملي لي انقلاب.